منتديات الهيب هوب السوري الرسمي. بربي الراب اتزع، الراب اتزع. لايف راب 963 بطولة الشارع السوري. يلا بدايتك للرب بتخلي اغانيك رايحة بسفرة، ببصم لك انك تنجح اذا صرت السما صفرة، ببصم لك انك جحش ما إلك علاقة بالغنى، لحن ماشي لحاله وانت بغير الدنيا، اسمك كيف كتبته لحتى طلع عندك اسم، هالجولة لإلي وعليها بدي منك بصم، فإذا كان الحكام انطر حاطط قدامي مستواي بدي لإلك تحت الصرامة، مبسوط بحالك مصور لي يا حبيبي ايدك، بس لا كتب على ايدك نفس كتبه عواريدك، بس ما كلب الحوارية تربية جواري، يا مشرف على المجاري يا منبع السفالة، لكن اسمع بعد شوي عينك رح تدمع ومن صوتي رح تسمع كأنه صوت المدفع، مشكلتي معك لهيك مسبات أفراد العيلة، شبهتك بالفحم لما تقضي عقالة، إذا بحطك ببال الدنيا ما بتسعنا نحال اثنين، شبه كلماتي بالصقر قطعية تنين، حابب شو شكلك إلا لما نسيت تسمعه، انت من بكائك جمهورك أكيد رح يدمعوا، ها بس حابب أعرف جمهورك هن مين، أصدقاء على اليسار وأهلك على اليمين، بتمنى تترك الرب لأنا عم تشرشح حالك، أول شي أسلوبك غيره حطه ببالك، بدي تتعلم الرب ولك ليش ما قلت لي انت من شلة اللي بتحب المزلة، آخرة الغنية بقلك يا حبيبي باي باي، خد مبدأ التسجيل أرجيلة مع كاسة شاي، يعني بالمختصر هالمايك ما بقى تغني، ما فارقة معي بس عم تشرشح الراب فني. منتديات الهيب هوب السوري، بطولة الشارع السوري، لايف راب.